السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن نحن موجودون في مسجد جامعة الهداية بمدينة جيفور بولاية راجستان، والطلاب بعد صلاة العصر هم يتحدثون فيما بينهم ويلقون خطبا عربية قيمة، ويمكنكم المشاهدة، وكلهم في حلقات مختلفة يلقون أمام الطلاب خطبا جميلة رائعة جدا وقصصا ممتعة مريحة جدا. والطلاب منقسمون في حلقات مختلفة، وفي كل حلقة الأساتذة يشرفون عليهم ويرشدونهم إلى أحسن طراز لإلقاء الخطب ولإلقاء القصص العربية. وهذه حصة من أهم الحصص التعليمية والتربوية في هذا المعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال. أنتم تشاهدون هناك بيئة عربية، على كل طالب يلزم على كل طالب أن يتكلم باللغة العربية صباح ومساء، ليل ونهار، وما شاء الله من الصباح إلى المساء وإلى المساء إلى الصباح كلهم يتكلمون باللغة العربية الفصحى. ويمكنكم أيها المشاهدون الكرام أن تنظروا إلى هؤلاء الطلاب كيف هم يخطبون وكيف هم يقصون على أصدقائهم القصص الممتعة الجميلة. نحن الآن في دورة التدريبية 13 المنعقدة في جامعة الهداية التي تقع بمدينة جيفور بولاية راجستان. وهناك الطلاب يتكلمون ويلقون أمام أصدقائهم قصصا ممتعة جدا، ويمكنكم أن تنظروا إلى هؤلاء الطلبة كيف هم يخطبون، كيف هم يلقون وكيف هم يقدمون القصص. بعد صلاة العصر هم يقدمون القصص، وبعد صلاة المغرب هم ينشغلون في المطالعة والدراسة والمراجعة، وإذا وجدوا أي مشكلة في حل العبارة فالأساتذة يرشدونهم إلى الأخطاء ويرشدونهم إلى ما يلزم عليهم من الإرشاد. إن شاء الله هذه بيئة عربية يلزم على كل طالب أن يتكلم باللغة العربية. نعم، يمكنكم المشاهدة. يكفي هذا القدر، فإلى اللقاء، مع السلامة. نعم.